Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. جيتكم اليوم une nouvelle vidéo كما راكم تشوفوا une nouvelle activité ان شاء الله que du positivité juste الايجابيه. الحاجه السلبيه بعدوا عليها لو ماكسيموم. هذوك الناس السلبيين بعدوا عليهم لو ماكسيموم باسكو العدوى تنتقل بالخف من الناس السلبيه. وان شاء الله نفوتوا هذه المحنه وهذا البلاء ان شاء الله ربي بعدها علينا واللي راه مريض يا ربي الله يشافيه ان شاء الله. فوالا هذه اون نوفيل اكتيفيتي كما راكم تشوفوا لا بينتور. انا شاك اكتيفيتي نديرها لمي زونفون نحوس على الفوائد تاعها بيان سور. ايساي باش تربي ولدك كوريكتومون، ما نجيبوهمش ونخلوهم يتربوا وحدهم. ما كاش واحد مربي وحده، ما كاش واحد مؤدب وحده، ما كاش واحد كومسا يزيد وحده ويتربى وحده. هذه ما كاش. فوالا الوغ ايسيي باش ديروا دي ريشيرش. رانا قارينا راهم كاينين بزاف لي مويان باش نربوا ولادنا كوريكتومون. ما تعديش على ولدك سي طون انفستيسمون. استثمري في ولادك باسكو غدوه يكبر سا ترو طار. اي حاجه ديريها له ما غاديش تنفع فيه مادامه صغير. سي اون بات ا مودلي، نتيا تكونيها كيما تبغي. الوغ بارمي الفوائد تاع هاد لاكتيفيتي عندنا كيما راكم تشوفوا لونفون يحرك يديه. كاين لي زونفون اللي عندهم ديفيكولتي باش يحركوا يديهم ولا ما عندهمش ليكيليب. هذه سي اون مانيير ولا سي اون فاصون باش الغريان يحرك يده وهو يلعب، هو يساموز و ميم طون يتعلم كيش يرفد لو بانسو، يتعلم كيش يرسم، يتعلم كيفاش باغ اكزومبل ما يديباسيش لي ليميت، كيفاش ما يديباسيش لي لين. فيها عندها بزاف الفوائد لا بينتور. en plus de ça تشوفي الانتيليجنس تاع ولدك، تعطيه فرصه. شتو حنا باغ اكزومبل دي فوا نكونوا با بيان، كل واحد وفاش يفرغ هذيك المكبوته تاعه. كاين اللي يبغي لا ميوزيك، كاين اللي يبغي لو ديسان، كاين اللي يبغي يهدر، كاين اللي يبغي ما على باليش انا. كل واحد وكيفاش. الوغ عطي لونفون تاعك اوكازيون باش يصيب روحه. فوالا باش يعرف يعبر على روحه، يصيب طريقه. باسكو الغريان كي ما يعرفش يعبر على روحه، يعبر على روحه بالبكاء، يعبر على روحه بالدبزه، بالعنف، بالمعلى باليش انا، بصوالح حنا ما تعجبناش وتخلينا حنا ثاني نولو اغريسيف وتخلينا نضربوهم وتخلينا نعنفوهم. هذو كاع صوالح ما ملاح ني لولادنا. بيان سور حنا ثاني ماشي ملاح لينا. فوالا الوغ اون بلوس دو سا تنجمي تعلميه لي كولور، تعلميه ريغاردي باغ اكزومبل هنايا. ايساي باش تفرحي بولدك، يجي ويوري لك ريغاردي ماما شرسمت، شوفي ماما شرسمت. شفت واحد لي بارون صايت كلي زعما هذاك كيما نقولوا حنا ما يعطيش ما با اهميه، يجي يقول شوف بابا ولا شوف ماما شرسمت، يفي ما با اتونسيون. هي صح واه مليح مليح، نو هكا راك تحطم في ولدك ولا كي تحطمي في ولدك. même si le père il fait pas attention نتيا fait attention. نتيا لا مامون، نتيا صح، نتيا اللي توقفي مع ولدك، نتيا اللي تكوني بيرسوناليتي تاع ولدك. ماشي من بعد كي يكبر تقولي عنده اون فيب بيرسوناليتي، ما عندهاش ثقه بالنفس، كي ندير راه نيرفو راه منا باسكو نتوما ما درتوش ايفور مي كان صغير. نديروا لو ماكسيموم اي ا سافوار. ماشي تا من يكبر يصغى ترو طار. جاب لي ولدي يرسم، نفرح بكم سي دار انجاز كبير. برافو من امور، برافو. فوالا خلي لي مو دو في فمك توجور. tu es un grand garçon. alors بيدك c'est-à-dire بالمعامله تاعك ولدك تخليه او بيان غران ولا تخليه ما يسوى والو. وكي الام تشجع ولدها صاي الام هي الصح، هي تعطيه بيرسوناليتي، هي تعطيه الشخصيه، هي تعطيه كل شيء. برافو مون غران، tu es un grand garçon. ماشي شرط لو فرونسي، انا هذه سي ما فاصون دو بارلي. مانيش نهضر على لو فرونسي ولا العرب. في العربيه ثاني كاين كلمات نجمو نستعملوها مع اولادنا. برافو ولدي، انت كبير، انت ساجي، انت دير كل شيء، انت شاطر، انت كاين دي مو يفو سافوار شوازير لي مو. وكي توالفي تقول لهم صاي يجوك ساهلين، تولي شاك فوا تقول لهم لا، يحس بواحد الفخر، يحس روحه كبير، يحس انا يا مسؤول ديما على باليش. انا كان يهدر هو بنتي يسمح فيه يقول لها لا انا كبير. ماما دائما تقول لي انت كبير وانا شباب وانا ريغاردي لونفون توجور il enregistre شا تقولي له. alors essaye d'être positif. essaye باش تخلي الشخصيه تاعه تكون عندها ثقه بالنفس، تكون عندها شخصيه قويه. فوالا انايا اني نوري لكم ليكسبيريونس تاعي انا
لاج تاع مي زونفون. هاد لاكتيفيتي تنجمي ديريها مع ان انفون صغير، تنجمي ديريها مع ان انفون دو 12 ans دو 10 ans دو 13 ans دو 9 ans على حساب ولدك. كيما مي زونفون هنايا شادر. الوغ هنايا انا بنتي باغ اكزومبل تقرا في اون بروميير اني بريمير، راني ناساي باش نعلمها الالفابي. علمي لولدك بطريقه غير مباشره دون فاسون انديريكت، ماشي تحطي لها الالفابي ولا تحطي لها حاجه وتقولي لها هذه ا هذه بي هذه سي. هاد لا ميثود القديمه ما راهيش تنفع مع لي زونفون. لونفون راه يبغي يتعلم انديريكتومون. باغ اكزومبل ها رسمت لها هذو لي لاتر وقلت لها لوني لي البي، قلت لها لوني لي البي. شوف شا قلت لها، ما قلتلهاش وين راهي البي ولا قلت لها هذه بي، نو تكلي تعرفها وقلت لها وري لي البي. هي قاعده تقول لي هذه نو، قلت لها ها هي لوني هذه. الو وهي تلون فيها وانا نقولها هذه بي هذه سي اتسيتيرا. باش غادي تلوني البي؟ علميها بطريقه، علم ولدك بطريقه غير مباشره. وراه البي باش غادي تلون البي؟ لونه بالغوج، لا البي لونه غوغاردي هنايا تعلم لي لاتر. فوالا. اوسي هنايا ولدي تاع ولدي مازال ما دخلش ليكول، نساي باش نعلمه لي فورم، نعلمه لي كولور. هذا تريونغل نعلمهم له اون فرونسي اون عرب توجور مادام صغير. علميه لي دو لونغ اللي تعرفيهم. لونفون يتعلم اكثر مما تتوقعي. بالخف يرفد في راسه ميم سي ما يهدرش يلونغوجيستر. راني نقول فيها ونعاود توجور يلونغوجيستر. بنتي ملي كانت عندها 3 موا نهضر معاها اون فرونسي ونهضر معاها كوريكتومون، ما كاش هذيك الهضره تاع غراوي. والله العظيم فياندغا لو جور تشوفي الولد قال لك كلمه انت قلتيها له مانيش عارف في شعال. فوالا. الوغ هنا علمته لي فورم، علمته الاخر. بيان سور كاين حاجه نقولها لك، ماشي شرط دائما تكوني معاه. انا دي فوا نكون معاهم دي فوا ما نكونش معاهم. باغ اكزومبل في الديبي وريت لهم كيش يرفد لو بانسو، كيش يستعمل الالوان، كيش يدير المايتو، بصح من بعد خليته يلعب وحده. عطيته دي زاستوس، عطيته باغ اكزومبل دي زيدي كيش يدير. من بعد خليته دي فوا نلعب معاه دي فوا ما نلعبش معاه. كاينه حاجه اوسي انا جو في ريان دو تو. هذه لا بينتور نديرها له بصح نتشرط عليه. هذه مليحه لي مامون اللي ما يسحفوهمش ولادهم بزاف، واللي ولادهم عندهم هذاك شويه خشونيه. الوغ هنايا شندير له؟ نقول له ندير لك لا بينتور بصح ا كونديسيون. هنا شا غادي نعلمه يتكل على روحه. انا جو في ريان دو تو. هو الغاماس جو نقول لهم ما نصيبش لي بابي باغ تير، المو صوالحكم، المو لا بينتور، غسلوا هذوك لي بانسو اي تو، ديروا كلشي وحدكم. مو جو في ريان دو تو. داكور. كاينه حاجه وسي درت له لا بينتور، قيسها له في ودنا. ريغارد كومون جو تو في بليزير، شوف كي راني نفرح فيك، شتي خليتك تلعب. الوغ انت ثاني ساعفني، قوليها له، قيسيها له في ودنه وخليه يلونغوجيستر. باغ اكزومبل صاي كملوا لا بينتور، قول له باغ اكزومبل كون ما ديرش هذيك الحاجه ما نديروش لا بينتور. صاي با بينتور. اوليو باش تعنفيه وباش تنرفي روحك وباش تضري ولدك. الوغ خلي اللونغاج تاعك سوبل. تعاملي مع لونفون تاعك انديريكتومون، تحكمي فيه انديريكتومون. هذاك لا فاصون ديريكت ماهيش تنفع مع لي زونفون. فوالا. هنايا ثاني دي زيدي اللي راني مصورتهم، درت بلان ديدي. كاينه حاجه اوسي نسيت ما قلتها لكمش. لي زونفون باغ اكزومبل انا ولادي كانوا يدابزوا بزاف. الوغ في هادو لي زاكتيفيتي اللي راهم يديروهم انصامبل تعلموا باللي اون بو بارطاجي دي شوز، اون بو جوي انصامبل، نجمو نفرحوا في رحبه. داكوغ. تعلمهم كومون بارطاج، كيش نلعبوا في رحبه. الوغ في هاد المومون اللي يلعبوا فيه لي زونفون سوا باتا مودلي ولا هادو لي زاكتيفيتي اللي نديرهم لولادي، والله العظيم ما يدابزوا دي تو. فرحانين يلعبوا في رحبه على باش درت انت اش درت انا. ولي تعلميهم كيش يتعاملوا، كيش يكتشفوا بعضهم بعض. فوالا. درنا هذه لاكتيفيتي عجبتهم بزاف تاع اليد هذه. ولو هما يلونوا يديهم، خطره نلون لهم انا، خطره يلونوا هما يديروا فوق لو بابي، عجبتهم بزاف. درنا هذه تاع لي دوا اوسي باردون، داروا تاع لي دوا وشكلناها. درنا دي لونات كيما راكم تشوفوا، دي زيو، درنا دي كوكسينال، درنا بلان دو شوز. كل واحد يعبر على، درنا دي شوفو، درنا فوالا. هادو هما الافكار تاعي درتهم مع مي زونفون. ان شاء الله يعجبوكم. بارطاجي لو ماكسيموم اي على بروشين فيديو.